عشان تعرف تعيش وسط الناس بسعادة وراحة بال، خلي عينك ولسانك وودانك حلوين. عينك ما بتشوفش غير الحاجة الحلوة، لسانك ما بيقولش غير الكلام الحلو، وودنك ما بتسمعش غير كل كلمة حلوة. كانوا دايما بيقولوا عيش بعين نحلة مش بعين ذبابة، لأن النحلة دايما عينها بتشوف الزهور ولو كانت في وسط القمامة، أما الذبابة دايما بتشوف القمامة لو في وسط الزهور. وانت عشان تقدر تعيش بسلام وسعادة وراحة بال في وسط الناس، دور على الحاجة الحلوة في كل حاجة حواليك، وارمي الوحش وانساه. وابعد عن الجدال اللي بيفرق بين الأحباب وبيهدم العلاقات وبيهد الصداقات. حتى لو كنت انت على حق، قول وجهة نظرك وبس، مش لازم تقنع اللي قدامك ان انت اللي صح. وكمان خليك هادي ومكبر دماغك، مش شغل نفسك بده وبده. الناس قالت ايه عليك، حلو ولا وحش، مش هيفرق معاك ما دمت راضي ربك وضميرك. خلاص، اصل كده كده انت مش هتقدر ترضي كل الناس. واوعى تفرض وصيتك على غيرك، انصح وبس. كل واحد حر في حياته، محدش بيشيل شيلة حد، ودع الخلق للخالق. اوعى تجيب سيرة غيرك، وابعد عن الغيبة والنميمة، متقولش عيوبهم وتفشي اسرارهم. وكمان ما تكونش من الناس الشكاية عمال على بطال، قاعد بتشتكي وعايش في دور الضحية. اصل الناس فيها اللي مكفيها، مش ناقصين حد يجي ويزود لهم همومهم. اصلهم لما بيقابلوك بيكونوا عايزين يهربوا من همومهم واوجاعهم، فانت ما تروحش بقى تدوس على اوجاع الناس وتزودها بوجعك وشكوتك. وخلي دايما على لسانك كلمة اللهم لك الحمد ولك الشكر مهما كانت ظروفك. صدقني حالك هينصلح وتتحل كل مشاكلك، والناس كمان هتحبك. اصل الناس بتحب الشخص الحامد لربه، وفي حديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول كلمة طيبة صدقة. عشان كده خلي دايما لسانك حلو وما بيقولش غير كل كلمة حلوة. يعني لو في مشكلة اوعى تكون انت سبب في شعللتها، لو قدرت تطفيها يبقى جميل، ما قدرتش خلاص سيبها وما تزودهاش. خليك دايما من الناس اللي دايما بتهدي النفوس على بعضها، خلي الناس دايما تفتكرك بالخير وتدعي لك من قلبها. حاول تسمع اكتر ما تتكلم. الشخص اللي بيسمع من الناس اللي حواليه بيكون شخص محبوب وليه قيمة كبيرة. الناس بتحس ان هو شخص حكيم وعاقل. خلي بالك الشخص اللي بيتكلم كتير دايما بيغلط، فخليك هادي وراسي ومستمع جيد. صدقني هتكسب كتير قوي. اوعى تدخل بيت حد وتخرج تتكلم عنه مهما شفت ولا سمعت. اخرج اعمى واصم وابكم. ويا ريت تتقن سياسة التغافل، او بمعنى اصح تكبير الدماغ. كبر دماغك عن كل حاجة ممكن تضايقك، ما تركزش في التفاصيل عشان انت ما تتعبش وتتعب الناس اللي حواليك. زي ما بيقولوا كده، ما تجيش في الهايفة وتتستر. واوعى والكذب واللف والدوران، خليك دغري وصريح بس بذوق وبلطف. ما ترميش كلام دبش وتقيل وتقول انا واحد صريح، انا اقول للعمى انت اعمى في عينك. لا لا لا، احنا قلنا ايه؟ لسانك ما بيقولش غير الكلام الحلو بس. واخيرا بدعيلكم من قلبي ربنا يحل ايامكم وعمركم وقلوبكم الجميله.